لبنان مثلا من يريد يغازل يقبرني وشك، يقبرني جمالك، يقبرني. زين هنا حكيهم قاسي. تصميم قوي عذرا المفردات. كلش، يعني الوحدة من هاي الصدمة ماكو صدمة. صدمة صعدت. اي. تمام. شلون انت تغازلين الشاب مثلا؟ انت مثلا شاب انا مثلا ما غازل الشاب. يعني كلمة تحبي دائما تقوليها شاب مثلا عجبك. باللبناني ولا العراقي؟ باللبناني ولا بالعراقي؟ ولا الي. اذا باللبناني اقول له يقبرني اللي خلقك. والعراقي؟ فدوى الله. هاي الي؟ شكرا. اليوم قبل ما ننهي اللقاء شوي قرب من هنا. اي. اليوم الماديات تلعب دور. طبعا مادة صارت كل شيء. شيء رئيسي. اي. هسه اليوم لو نعطيك صك 50 مليون عراقي. اي. شنو العمليات التجميل اللي يسويها فقط بس عمليات تجميل اني الي شخصي لا ما مثلا ما محتاجه عملية؟ ما خلاص enough. انت مسوي عمليات؟ انا مسويه خشمي اي. بس مسويه خشمي وشوية شفايفي يعني بس من زمان. من زمان. كلش. تمام. ان شاء الله انت ناوية تبقى تستقرين بالعراق؟ اي ناوية طبعا، قلت لك يعني اول وتالي انه بلدي بالاخير، ما حد يحتضنك غير بلدك. العمر مناسب للزواج؟ بالنسبة للمراة والرجل؟ إيه؟ المراة بال30 والرجل بالاربعينات نهايته.